اليوم كنختتموا الدورة الأولى من هذه السنة التشريعية. مع الأسف كنختتموها على وقع ارتفاع مهول ديال الأسعار، على وقع ارتفاع أسعار المواد الغذائية، أسعار الخضر، أسعار الفواكه، الدواجن، اللحوم، على وقع احتجاجات ديال المواطنين، على وقع صراخ الأمهات والأرامل اللي ولاو تيتوجهوا للحكومة ويناشدونها أن تتدخل. مع كامل الأسف وعود الحكومة يمكن نقولوا تبخرت. عندنا تضخم، عندنا واحد الموجه ديال البرد اللي حتى هي قاست المواطنين في مناحي كبيره من الحياه ديالهم. انخفاض المستوى المعيشي ديال المواطن، الطبقه المتوسطه انخفض المستوى ديالها. الحكومه راه مطالبه انها تهضر، راه الحكومه سكتات بزاف، خصها تهضر، خصها تدخل، خصها تعطي حلول. المواطن مازال كينتظر، مازال يتوسم. فينا هي هذه الحلول؟ في المجال التشريعي نقدر نهضر على ان الولايات التشريعيه ما زالت، او الحصيله التشريعيه ما زالت ضعيفه بالمقارنه مع الولايتين السابقين. 33 مشروع قانون تمت المصادقه عليهم، وثلاثه المقترحات، مما يدل على هزاله وقلة التفاعل مع مقترحات القوانين اللي كتوصل الحكومة. علما بأن المعارضة أعطاها الدستور واحد القوة باش تجود، ولأن الهدف ديالنا كلنا هو أن هذه المؤسسة البرلمانية تعطي واحد الإشعاع وتكون في مستوى الانتظارات. صاحب الجلالة عندما افتتح أعطى توجيهات ديالو، ووجه وأعطى شنو هي الأهداف الرئيسيه اللي خصنا نخدموا عليها في هذه الدوره، اللي هي الماء، واللي هي ايضا الاستثمار، وايضا الدبلوماسيه ديال بلادنا. بفضل التوجيهات الملكيه الساميه وصلت واحد المستوى، وخصنا حنا كدبلوماسيه برلمانيه ان نواكبها، واننا نمشيو بنفس السرعه اللي وصل بها صاحب الجلاله هذا المستوى، سواء القضيه الوطنيه ديالنا او لا ما يشرف عليه من اطلاق مشاريع كبيرة في الطاقات المتجددة، وأيضا في الانفتاح على الدول. العدد الاتفاقيات قليلة بالمقارنة مع ما يجب أن تقوم به هذه المؤسسة.